دجاج مشوي بتتبيلة جدا مميزة، وجبة غداء ما بنستغني عنها، لازم كل أسبوع نعملها مرة واحدة على الأقل. خليكن معي تابعوا الفيديو للأخير، وإن شاء الله الوصفة راح تنال إعجابكم. بشرفني وبسعدني أعرف المتابعين من وين عم يتابعوني. في عنا دجاجة كاملة منزوعة من الجلد، ولو بنحب فينا نتركها مع الجلد، بس نحن ما بنرغبها. بشيل هذا الجزء من الجناح، بفتحها من الصدر بهذا الشكل، بحاول أرققها. بيعمل فيها هدول الشقوق لحتى تتشرب التتبيلة بشكل كتير منيح وتستوي بسرعة. وهلا بدنا نحضر التتبيلة. في عنا كمية من الخضار: فلفل، ثوم، بصل، بندورة. مقدار ملعقة كبيرة من الثوم، وبصلة متوسطة، حبة فلفل حار، وبندورة صغيرة. حطيت كل هدول الخضار بمحضرة الطعام. نفرمها كتير منيح لحتى تنعم معنا بهذا الشكل. ونضيف بشر الليمون، وبنحتاج كمان لملعقة كبيرة ونص من العصير الليمون، نص كوب من زيت الزيتون، وفينا نستخدم الزيت النباتي، ملعقة كبيرة من صويا صوص، ملعقة كبيرة دبس فليفلة يعني هريسة الحارة، ملعقة كبيرة ملح، ملعقة كبيرة كزبرة، ملعقة كبيرة إكليل الجبل، ملعقة صغيرة كاري، ملعقة صغيرة زنجبيل، ملعقة صغيرة كركم، ملعقة صغيرة أوريجانو، ملعقة صغيرة فلفل أسود. وبنخلط هدول المكونات مع بعضهم. وبهذا الشكل التتبيلة صارت معنا جاهزة. ما شاء الله اللون والريحة بتجنن. بتمنى تجربوها بهاي الطريقة، وإن شاء الله هاي التتبيلة راح تنال إعجابكم. وحطيت كل كمية التتبيلة فوق الدجاج، نفركها بشكل كتير منيح لحتى التتبيلة تدخل بالفراغات وبالشقوق. ندهنها من الطرفين. وتبلنا الدجاج من الطرفين مثل ما وضح عليكم. وبدنا نغلفها بورق الزبدة، ومن بعدها بورق القصدير. والصينية صارت معنا جاهزة لحتى تدخل الفرن، والفرن شغال على حرارة 200 درجة مئوية. بدها تقريبا ساعة ونص، ومن بعد ساعة ونص نفتح عليها لحتى ينشوى من فوق كمان. وطلعناها من الفرن، ندهنها بالسائل والزيت يلي طلع منه حتى تعطينا لمعة وطعم مميز. فضلا ادعموا الفيديو بلايك وتعليق، وإذا ما كنتم مشتركين في القناة اشتركوا وفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل شي جديد. وفينا نقدمها مع رز أو بطاطا، وفينا ناكلها بالخبز، لذيذة بجميع الأحوال. وصفة مميزة كتير، ممكن نحضرها للعائلة والضيوف. ما شاء الله دايبة ومتشربة بتتبيلة كتير منيح. بشكر كل حدا بقي معنا لآخر الفيديو وحط لايك وتعليق. وإذا حبيتوا تجربوا الوصفة راح تلاقوا كل المكونات بصندوق الوصف تحت الفيديو. بتمنى وصفة اليوم نالت إعجابكم، وانتظروني بوصفة جديدة. مع السلامة، في أمان الله.